ايوا، شش عندنا باش نكتبوا اليوم؟ مسلسل درامي. خنركز. اقتلوا مرته، بنته، ولده، جدته، عمه، بوه، امه، جد بنت خالد، جد بوه، والدين بوه، اي عبد اي عبد يعرضك اقتلوا. بالله اسمعني، ونحب تحطوا، اكتب بين قوسين موسيقى حزينه، هكا بالضبط، حط صوتي انا. شنو عندنا؟ وقت فارغ يمشي، حبك هو يرتع وانت وراه بالكاميرا هكاكا، ما ميسالش ميسالش، يحب يحب يلفق وخليها هكا يشكي ويبكي وينوح على السعد وعلى السعدي معاه ومش مشكل. اما اسمعني، ما تفرجش فيه، راني انا مش ناقص هم، انا مش ناقص هم، انا طفله، شبيني نحكي لي انا طفل. المهم مسلسل كوميدي، يعيط، ريت بين كل جملة وجملة يعيط يتقرعش هكا، نحب ريت ممثل صوته هكا، اقل من هكا راني ما نرضاش، فهمتني؟ سيناريو ما سيناريو، فكره، انا فكرة بلي اكتب اكتب باش تجيب تو يجيب لنا فكره. بلي في شكون عندهم يتفرجوا غيرنا؟ هما رخاص، انا نعرفهم، هما رخاص، هما طفله اسمها ايتينا déjà رخيصة وتتفرج فينا، ديما تقول احنا حالتنا حليله ما تتفرج فينا. فاكتب اكتب اكتب اكتب، ما معنيش باش نكتب انا، ما معنيش باش نكتب. شكون باش يمثل الدور؟ حبيبنا، حبيبنا شكون هذايا الاسم؟ شنو هي ممثل كبير؟ شيهمني فيه ممثل كبير ولا صغير؟ وشيهمني فيها ممثلة مثلت عندها 70 سنه، امورها على روحها، ماهيش تابعتنا.